المعنى الحقيقي للأسطورة، قراءة من كتاب نترو عن الرمزية الروحية لكائنات الأساطير. ما هي الأسطورة؟ وهل الميثولوجيا والأساطير تعني قصصاً خرافية؟ الحقيقة أن الجذر اللغوي لللفظ ميثولوجي هو ميثوس باليونانية، يعني حكاية أو سردية. أما كلمة أسطورة فمشتقة من هيستوريا بالإغريقية أيضاً بمعنى حكاية، وكلمة أسطورة باللغات الأوروبية مثل legend وليندا تعود للجذر الهندو-أوروبي بمعنى حكاية مقروءة. وهنا نكتشف أن كلمات أسطورة، أساطير، ميثولوجيا هي ألفاظ محايدة. فنحن عندما نستخدم كلمة أسطورة فإننا لا نشير بالضرورة لخرافة أو قصة وهمية، وفي نفس الوقت لا نعني بالضرورة أنها سردية تاريخية حدثت في زمن ما بالماضي، وإنما تدل الأسطورة لغوياً على حكاية عظيمة مؤثرة في الوجدان الإنساني. وكما يخبرنا أستاذ الميثولوجيا جوزيف كامبل بأنه كثيراً ما يقال أن الأساطير ما هي إلا معتقدات الشعوب الأخرى، ولعل بوسعنا أن نقول أن المعتقدات هي ميثولوجيا أسيء فهمها. فالأساطير إذن هي قصص رمزية ذات مغزى وتسلسل معين يكشف عن طبيعة قوانين الوجود. من الوارد أن تكون الأسطورة مستوحاة من أصل تاريخي، ولكنها ليست منوطة إطلاقاً بتسجيل وقائع حدثت في زمن بعيد، وإنما تستهدف التعبير عن أسرار الحياة في صورة حكاية. يتحقق جوهر الأسطورة حولنا الآن في الزمن الحالي، يتحقق في كل مكان وكل عصر وعلى كل المستويات. الأسطورة هي قانون كوني عام تتوازى أحداثها مع التفاعلات التي تتم على كل مستويات الوجود. الأساطير ليست إذن سجلاً تاريخياً لأحداث وقعت وانتهت في الماضي، وإنما شفرات قصصية تحكي عن أنماط وقوانين الحياة في كل زمان. الأسطورة تقوم بدور المعادلات الرياضية لتوصيف الطريقة التي تتصرف بها الأشياء وتتفاعل. الأساطير هي خرائط محكية تعنى بكشف الأكواد المنسوج منها الكون، والتي تفيض جميع أحداثه وفقاً لمسارات في صيرورة دائمة، وهي فعالة على كل المستويات والمقاييس، إذ كما بالأعلى كذلك بالأسفل، كما تخبرنا الحكمة الهرمسية. فالأسطورة هي مفتاح لفهم حقيقة من حقائق العالم. الميثولوجيا هي أكواد قصصية مطعمة بالرمزيات والمجاز، يسهل حفظها وتناقلها عبر الأجيال بسبب إنسانية أبطالها وتشويق أحداثها وطبيعتها الروائية المسلية. الأساطير مفاتيح كونية ذهبية نستلهمها من الأعماق السحرية لمملكة الوعي لتكشف لنا عن أسرار الوجود. من الجائز أن يكون لتفاصيل الأسطورة أصل تاريخي، وأن تكون مستوحاة من حكاية شعبية ملهمة أصبحت المثال المناسب للمغزى العالمي الذي تعنى الأسطورة بالتعبير عنه، على أنه في كثير من الأحيان ما تكون السردية متجمعة من تراكم تفاصيل عدة حكايات، وربما عدة أبطال تم تجميعهم في شخص واحد، أو ما يعرف ب composite figure، وتم استكمال فراغاتها وتعزيز تفاصيلها من حكمة الوعي الجمعي الإنساني. يكشف لنا تحليل الميثولوجيا المقارنة comparative mythology تشابهات بين حكايات أسطورية مختلفة. قد يرجع ذلك في كثير من الأحيان لقيام الأحدث منها بالاقتباس من الأقدم والأكثر أصالة، ولكنه يرجع أيضاً لحقيقة أن الميثولوجيا هي تعبيرات عن نفس الأسرار والقوانين الأزلية للحياة، والتي يعيشها العقل الباطن الجمعي للإنسانية في كل زمان. هنالك في الأعماق نكتشف تطابق الرسالة الروحية المقدمة ومغزى تلك الأساطير. الحكايات الأعظم والأشهر في تاريخ الإنسانية لم تجد نجاحها وانتشارها من فراغ، ولكن لأن مغزاها هو قانون الحياة ومفتاح عابر للعصور لفهم سر الوجود. وقد أشار عالم النفس كارل يونغ أن الحكايات الأسطورية والقصص السحرية الشعبية إنما هي إنتاج بحر اللاوعي الجمعي الإنساني، وتحمل برمزيتها المعاني العميقة عن الذات ورحلة إدراكها لحقائق الحياة. وفي كتابه عن القصص الخيالية يحكي لنا الكاتب الشهير تولكن مؤلف روايات سيد الخواتم عن قوة التأثير التي تمنحها الحكايات الخيالية للإنسانية. فيقول أن الحكايات الأسطورية الشعبية fairy tales هي التي جعلته يشعر لأول مرة بالقوة السحرية للكلمات، مثل شجرة، حجر وعشب وكوخ. تبهرنا غابات الميثولوجيا بزخارف ذهبية مسحورة على أشجارها، تكشف لنا ترانيم المعرفة الكبرى وتلهمنا المهارات الإبداعية، وبمفاتيحها
نكشف صندوق الكنوز العتيق فنتزود من بساتين مكتباتها المزدهرة بأكفأ الأدوات اللازمة لاستكشاف آفاق الوجود عبر رحلات الحياة. كلما تعلمنا أسطورة فقد تعلمنا أسراراً ودروساً روحية يمكن تطبيقها على مستويات لم نكن لنتوقعها. وهنا نرتقي في رحلة الصعود، وهو الهدف من الحياة. المقتطفات من كتاب نترو للدكتور هشام قاسم يتناول الكتاب الرمزية الروحية لكائنات الأساطير القديمة، ومتوفر حالياً بالمكتبات في أغلب البلدان وكذلك على المنصات العالمية. وداعاً أصدقائنا، وأوقات طيبة لنا جميعاً على الدوام.